شو قصة العالم؟ كلهم بدهم يحكوا مع الشباب، بس ما حدا عم بيفهم علينا. يا خيي مش كلنا مندق جيتار، ولا كلنا بنركب على السكيت بورد. انه كيف بدك ياني اطلع طلعت لكاوي على السكيت بورد؟ شو جنيت؟ وبعدين مش كلنا بنرسم جرافيتي، ولا كل كلمة والتانية بنقول bro. واكيد ما بنقضيها مولعينا او عم نركض حافيين ورا احلامنا على شط البحر. هلا بتصير بنسهر لنا شي سهرة، بس تاني يوم بنكون أول عالم بأشغالنا. كلنا شباب، بس كل واحد فينا شي. فيلي بده يحكي معنا لازم يعمل حساب الكل.